يريد الكرة سيد الحق يوجه مرة أخرى على طريقته الخاصة وهي من خلالها تثبت الكرة على الأمام يثبت الكرة على الأمام ليعيدها للأطفال الصغار يشارك مرة الكرة يكون هناك نفس الوضع هذا هو سيد محمد صدلان تحول سيد محمد الصغير له الأطفال الصغار في الشوط الثاني يتبع الاستغلال الأطفال الصغار